Ти адыгабзэ, ти лъэпкъ тхьабз. Ти дышъэ зэрэбл тыригушхонэу жьы Шыхъушэ Абдулхади адыгэкӏэ тхын, еджэн дестэ къитыщтышъ, шъукъедэӏумэ гуапэ тщыхъун. أعزائي الطلاب، ننتقل الآن إلى درس جديد. هذا الدرس الجديد هو تكملة للدرس السابق. الحرف ق وق. بالإضافة للقراءة هناك قواعد الضمائر الملكية، ضمائر الدالة على ملكية، مثل ما تقول كتابي، قلمي. الياء هو ياء الملك باللغة الشركسية طبعا. الضمائر الملكية، أخذنا الضمائر الشخصية في الدرس السابق، الآن الضمائر الملكية. Тиадыгэ унагъохэр, тикӏэлэеджакӏохэр, непэ дестэкӏэ къэттынэу ары, ау ар къэтымытызэ зы гущыӏэ цӏыкӏу горэ тиадыгэ унагъохэм, унэгъуашъхьэхэм афэсэгъэхьы. Адыгэ къамэхэу шъхьакӏо заом щаӏэтыгъэ къамэхэр дэхэфэшӏо шъуиунэ дэпкъымэ зэрэапылъагъэм фэдэу, адыгэ сэшхожъхэу адыгэ тарихъэр лъыпсэкӏэ зэратхыгъэ адыгэ сэшхожъхэр шъуарипагэу, шъуаригушхоу шъуиунэ дэпкъымэ зэрапылъагъэм фэдэу, адыгэ тхылъхэри шъуиунэ илъын фай. Адыгэ тхылъэр бэ, сиунэ илъын пӏомэ гъотыгъуаеп. Ау а тхылъхэм анахь тхылъэу шъуиунэ илъын фаехэр еджэн тхылъхэр, адыгэкӏэ зэдзэкӏыгъэ Къурӏаныр, гущыӏалъэр, адыгэ гущыӏалъэр, адыгэ-араб гущыӏалъэу доктор Лащэ Адыл Абдысэлам къыдигъэкӏыгъэм ишӏуагъэшхо къышъокӏыт, хэтрэ уни ар илъын фай. Хьарфхэр зэзгъэшӏагъэмэ Къурӏаныр зэдихымэ еджэт. Хьарфхэр зэзгъэшӏагъэм а гущыӏалъэр зэдихымэ зыфае гущыӏэр къыхихыт. Арышъ, иджыри кӏэркӏэу къэсэӏожьы, тхылъхэр шъуиунэмэ арылъын фай, адыгэ тхылъхэр. نبدأ الآن بقراءة الدرس. قاف واو قو. في بعض قاف و، قاف و، الأو الأولانية تبع القو بيجي واو مضمومة أو مكسورة، أما الواو الثانية ما بيجي غير واو مفتوحة، واو عليها فتحة، و، و. هون جاي قاف و بصير قو. قو بيجي بالشركسي معناته ابن، بيجي معناته دب أيضا. قو، قو ابن، قو دب. الكلمة الثانية قتامة، قتام، قتام، قتام معناته غصن، قتام غصن، قتامم بالغصن، قتامم بالغصن. الأم الثانية هاي بنقل الكلمة من النكرة إلى المعرفة باسم المجرور أو اسم المفعول به. قتامم بالغصن. ساوسرقوة اسم علم أو بطل أسطوري عند الشراكس. ساوسرقوة اسم علم. مر قتام، مر قلنا هذه، هذه قتام، هذا غصن، هذا أو هذه. باللغة الشركسية ما في لا تأنيث ولا تذكير ولا مثنى مفرد ولا مثنى مؤنث إلى آخره، في مفرد وجمع للجميع. مر قتام، هذا غصن، قتامم مأرسبت، قتامم بالغصن. الميم الثانية بالغصن يعني بصير الاسم مفعول مجرور. قتامم مأرسة، مأرسة تفاح، مأرسة تفاح. بت معناته يعني يحمل أو يلي. مثلا بت يعني بالغصن في تفاحة، بت. بت معناته بالشركسي يعني شيء يلي شيء تاني. مثلا بت بيقولوا للمطبخ بت، كمان بت. مأرسة تفاح، م التفاح البري اللي بيعيش بالجبال اسمه م، م مياه، ومنها اجت كلمة ميقاب. ميقاب معناته اقليم التفاح، التفاح البري. اما التفاح المزروع زراعة بيقولوا له مأرس، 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 ما مأرس. أرس يعني الموضوع في الكف، في اليد. أها، قتامم، قتامم مأرسة بت، مأرسة بت. مأرسر، مأرسر في أ وجنبه مربع فاضي، الطالب المفروض يكفيها، يلاقي الكلمة الفاضية، بده يقول مأرسر أش أش في أ، وبدك تحط جوات المربع ش أش. مأرسر، مأرسر، مأرسة نكرة، مأرسر معرفة، اسم فاعل معرفة. مأرسر أش. التفاح لذيذ، مأرسر أش. قصة ثانية تحت الكلمات، في قصة نسكور. نسكور طبعا نسكور اسم فتاة عند الشراكسة، نسكور ساوشرقارة. نسكور اسم علم، الراء الثانية هو واو العطف. واو العطف، واو العطف يلحق المعطوف والمعطوف عليه بالشركسي. نسكور ساوسرقرة، الر يلحق بالمعطوف والمعطوف عليه. مثلا جالرة بشاشرة، ما مثل العربي، لا بالعربي بيقولوا واو بس، واو العطف واو واحد ما بين كلمتين، أما هون بيلحق الاسمين ورا بعضهم. ساوسرقرة نسكورة، نسكورة ساوسقرة. مر، مر نسكور، مر هذا، هذا نسكور اسم علم، هذا نسكور. مدرر، ها ها، مر مدرر، م هذا مدرر، والآخر يعني والثاني الآخر مدرر ساوسرق، الثاني ساوسرق. ساوسرقة نسكور إش. ساوسرقة أخ نسكور، أخ نسكور إش. طبعا هون كتير بيغلطوا عنا الشراكس، بيقولوا يش. يش ما بيصير، الياء ضمير ملكي للأشياء، يش بيصير حصانه يعني، ما بيصير أخوه أبدا. إش، إش، إش كسرة، إش أخوه، يش حصانه. الحصان والأخ نفس الحرف ونفس اللفظ، بس بالضمائر الملكية ما بتقول يش للأخ، يش للحصان، إش للأخ. نسكور ساوسرقرة، نسكور وساوسرق ق، وفي مربع قصوخ، قصوخ يعني عم بيرقصوا. تحت الكلمات كواشا، كواشا خصلة، كواشا خصلة، كواشا كواشا خصلة خصلة يعني. كوامة عقدة، كوامة عقدة. قاقر مر معنا بالدرس السابق أنه قاقر مستودع زريبة تحويشة، مستودع الأدوات الزراعية. قوابة، قوابة، قوابة زاوية، إقليم، مكان. ميقاب اسم مايكوب بالشركسي، ميقاب، ميقاب يعني إقليم، زاوية، زاوية التفاح أو إقليم التفاح. باكوا، باكوا مقطوش. باكوا يعني إذا كان مبوز مثل رأس الرمح بيكون الرأس مكسور. باكوا، أباكوا إيده مقطوعة. باكوا، باكوا. نقوى نقوة نصف، نقوة نصف، إن كسرة قاف واو فتحة نقوة، نقوة نصف. منعيد الدرس من الأول. أرجو أن تكتبوا هذا الكلام وتعيدوا الكتابة. كرروا الكتابة قد ما بتحسن، اكتبوا كتير بينفعكم. قو، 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 قو لحالة ما له معنى. قو له معنى. قو دب، قو ابن. قتام، قتام غصن، قتام غصن. قتامم بالغصن. الميم الثاني، الميم لما اللي بيوصل لحاله بالكلمة بالاسم بيكون اسم مفعول، اسم مفعول به أو اسم مجرور. قتامم بالغصن، بالغصن. ساوسرق اسم علم، ساوسرق اسم علم، هو بطل أسطوري عند الشراكس مشهور يعني. مر قتام، مر هذا غصن، قتام غصن. قتامم بالغصن ما أرسبت، بالغصن في تفاحة، في تفاحة ما أرسبت، ما أرسر التفاح، ما أرس، ما أرسر. الإر هون مثل الأم، الاسم كان نكرة صارت معرفة، معرفة. ما أرسر أ أ، وفي مربع فارغ المفروض نكفيه أش أ، أش أ. نسكورة ساوسرقرة. نسكور اسم علم، لما بيجي الإر بصير ال التعريف. نسكورة، النسكورة ساوسرقرة، نسكورة و ساوسرقرة، نسكور وساوسرق. هون قلنا الواو العطف يدخل على المعطوف والمعطوف عليه. مر نسكور، هذا نسكور مدرر، والآخر ساوسرق، الآخر ساوسرق. ساوسرق نسكور إش، ساوسرق، ساوسرق أخ نسكور. انتبهوا على كلمة إش، ما بصير تقولوا يش، يش حصانه، إش أخوه، لأنه ضمائر الملكية بيختلف ما بين الأشياء والإنسان وأعضاء جسم الإنسان. نسكورة ساوسرقرة قشخ، يعني نسكور وساوسرق عم يرقصوا، عم يرقصوا. تحت الكلمات التحتانية كواشة، كواشة، كواشة خصلة، كواشة خصلة، كوامة عقدة، كوامة عقدة، كوامة عقدة الخشب يعني كوامة. قاقر، قاقر زريبة أو قاقر مستودع أدوات الزراعية. قوابة، قوابة طرف زاوية، قوابة طرف زاوية. باكو مبتور مقطوع، باكو، أباكو إيده مقطوعة، باكو منخاره مقطوع إلى آخره. نقوة، نقوة نصف، نقوة نصف. هجر زير قزغزلاغورة صفحة بشكر قطوتخ. ܟܐܘܚܪܝ ܦܪܘܩܚܪܝ ܟܐܘܚܪܝ ܪܐܘܐ ܐܕܓܒܙ ܐܘ ܬܐ ܢܚ ܨܦܦܟܐܚܪ ܡܕܝܟܐ ܢܚ ܐܫܐܟܘ ܙܕܓܫܬܟܫ ܐܟܪ ܨܦܦܟܐ ܐܬܘܐ ܡܙܝܦܐ ܐܟܪ ܩܬܠܬܬܟ ܗܓܪ. ܣ ܣ ܣ أنا. الآن ضمائر الملكية عندنا باللغة الشركسية، في عندنا ضمائر ملكية، باللغة العربية ما موجودة الضمائر الملكية، معلش المعنى وافي وكافي من كان فيه وإن كان ما فيه. الضمائر الملكية س أنا، سي خاصتي ملكي. مثلا سيب، لا، سيتخل، سيتخل كتابي، سيتخل كتابي. تي ما يخصنا خاصتنا. تي، تي تخل، تي تخل كتابنا، كتابي وكتابنا. بعدين ويتخل، ويتخل ضمير الملك، ضمير الشخص المخاطب، المفرد المخاطب. و، و هون بدنا نحط ايه؟ بدنا نضطر نحط الواو الثانية المكسورة. وي، ويتخل، ويتخل. الجمع المخاطب الجمع شي، شو أو شو أو شي، شو بصير شي، شي تخل، شي تخل. ضمير الشخص الثالث المفرد يتخل، يتخل كتابه. الجمع ياتخل، ياتخل. الياء طبعا لضمير ملك الشخص الثالث للأشياء الغير متعلقة بأعضاء الإنسان أو جسمه. يا، يا للمملوكات، للأشياء المملوكة. ياتخل. نحن عنا بيقولوا يابخ، ما بصير يابخ، آبخ. يا لأنه ضمير ملكي للأشياء، للأشياء. مثلا يدخل، آتخل، هو للأشياء، الأعضاء لجسم الإنسان. مثلا بتقول ها أكر، ما بتقول يا أكر، ها أكر أيديهم. أيوة. منعيد الدرس من الأول. سي خاصتي ملكيتي، سي، سي ملكيتي خاصتي. تي ملكيتنا نحن، تي. وي ما تملكه أنت. شي ما تملكونه أنتم. شيونا بيتكم، ويونا بيتك، تيونا بيتنا، سيونا بيتي. ضمير الشخص الثالث يونا، يونا بيته، يا، يا ونا، أو ياونا بيتهم، أو ياونخر بيوتهم. ياونا بيتهم، مجموعة عندهم بيت واحد، ياونا. ጨሪጮ ቅዘጨት غزحاش ديستري مدر صفحة بچخري. قو، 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 قو قلنا ابن أو دب. قتام، قتام غصن. قتامم بالغصن، بالغصن. ساوسرق، ساوسرق اسم علم بطل أسطوري. مر قتام، هذا غصن. قتامم مأرسبت بالغصن في تفاحة. مأرسر أ، التفاحة أ بدها تكمل، أنت بتقول أش أ، أش أ، أش أ. ناسكور ساوسرقرا. ناسكور وساوسرق. مر نسكور، هذا نسكور. مدرر وهذا أول آخر ساوسرق، ساوسرق، ساوسرق نسكور إش، ساوسرق أخ نسكور إش، إش أخ نسكور، نسكور ساوسرقر قصوخ. ساوسرق ونسكور عم بيرقصوا قاصوخ. الكلمات هون كواشا، كواشا خصلة، شحت كواشا خصلة شعر، إلى كوامة عقدة شجر، كوامة. عقد في شجرة. قاقر، قاقر مستودع أو زريبة. قوابة زاوية. قرنة زاوية. إقليم منطقة. قوابة. باكوة أبتر، مقطوش أقطش. باكوة. نقوة نصف، نقوة نصف. ضمائر الملكية بالشركسي 6. ما يخصني أنا سي، سي مثلا سي تات والدي، سي تات والدي. تي ما يخصنا نحن، ملكتنا نحن، تي تات. أبونا، تيتات أبونا. ويتات، ويتات، وي ما يخصك أنت، ما تملكه أنت. ويتات أبوك. شيتات أبوكم، شيتات أبوكم. يتات أبوه. يا تات ما بصير، لأن التات ما بصير، بصير آتات. يا، يا تخل كتابهم، يا تخل كتابهم، يا تخل كتابهم. ጨርጮ قزجت غزحجن سي، ضمير ملك، ملكية الشخص المتكلم سي، أنا إلي. مثلا سي، سي قنان المهر تبعي، الحصان الصغير تبعي. تي قنان مهرنا، يعني الحصان الصغير تبعنا. تي قنان، وي قنان، وي ما تملكه أنت، المهر الصغير تبعك. شي قنان، المهر الصغير تبعكن. ي قنان مهره، يا قنان المهر الصغير تبعهم، هن ما يملكونه تبعهم، هن ما يملكونه هم. هلأ بنرجع على الدرس من أول، نعمل له مراجعة، وبحب أعمل مراجعة للضمائر الشخصية مثل ما قلنا: س أنا، وأنت، ت نحن، ص أنتم، ار هو، آخر هم. الضمائر الملكية بدال الس بصير سي، ت بصير تي، و بصير وي، ص بصير صي، ار بصير ي. ي ما يملكه هو، يا ما يملكونه هم. الدرس من الأول قو. قو ما له معنى لحاله، قو معناته ابن ومعناته دب. قو. قتام، قتام غصن، قتام غصن، قتامم. الميم الفتحة والميم الثانية اللي جاي بالغصن، قتامم. ساوسرق، ساوسرق اسم إنسان بطل أسطوري اسمه ساوسرق. مر قتام، مر هذا غصن، قتامم مأرسبت بالغصن في تفاحة، في تفاحة مأرسبت. مأرسر أشعه التفاح لذيذ. مأرسر، مأرسر التفاح، مأرسر التفاح لذيذ. ال ER اسم فاعل، ال EM وال ER بحول من المجهول إلى المعلوم، مثل ال التعريف، مثل إيش. مأرسر أشعه، المأرس التفاح لذيذ. نسكورة ساوسرقرة، مر نسكور مدرر ساوسرق، ساوسرقة نسكورة إش، نسكورة ساوسرقرة قاشوخ، كواشة خصلة كوامة عقدة قاقر مستودع زريبة قوابة زاوية قرنة باكوة مبتور أقطش نقوة نصف. الضمائر الملكية كمان بالشركسي 6. سي خاصتي، تي خاصتنا، وي خاصتك، شي خاصتكم، ي خاصته، يا خاصتهم، للجمع غير أعضاء الإنسان لشيء ما يملكه. إذن بنقول س سي ملكيتي، تي ملكيتنا، وي ملكيتك، شي ملكيتكم، ي ملكيته، يا ملكيتهم. Непэ моджэ тидестэ щэтэухы, тхьашъуегъэпсэу шъукъызэрэтэдэӏугъэм паекӏэ, мы фэдэу чэщы къэси тызэӏукӏэу тызэхахьэу шъудэгущыӏэнэу тигуап. Шӏу дэдэ шъутэлъэгъушъ, синэ шъукӏэтым фэдэу шъудэгущыӏэ. Алахьым шъуимафэхэр зэкӏэ мэфэ дахэхэу, шъуузынчъэу, шъуикӏалэхэр тхъэжьхэу шъуегъаӏ, тхьашъуегъэпсэу.